مبروك ما اجاك يا فؤاد. لسه ما جاش. يتربى بعزك. واحنا مش عارفين اذا حيتربى ولا حتتربى في عزي. داري الله. يما الكيد والقهر يما. خلصونا عاد، فكوها، مشوا هالليلة. عيب عليك، احكي بأدب، بوس راس امك. تعال. لين، لين، قتلها قتلها. تعالي، شو جابوا هون؟ الصراحة أنا اللي عزمته لما طلبت منه ما يحكي لفؤاد شو البيبي لأنه بدي أعمل الحفلة، فاستحيت وعزمته. بعرف فؤاد رح يزعل ويعمل لي قصص، بس كمان هذا دكتوري وما بدي إياه يزعل مني. مبروك يا فؤاد، يتربى أو تتربى بعزك. الله يبارك فيك يا زلمة. خلص احنا بدنا نضل نتطاوش؟ والله معك حق. عشان هيك جبت مخطط الحارة تاعتنا. أنا كنت واقف هون، امسكه، وأنت كنت واقف هون، امسك. الطابة كانت هون وبيت أبو توفيق هون. بالله عليك كيف أنا بدي أشوت الطابة من هون وتجي بشباك بيت أبو توفيق هون؟ ما حزرت سيدي. تعال امسك، امسك هذا، امسك. حضرتك كنت هون، تمام، وامسك هذا، امسك، وانا اللي كنت هون. يعني كيف بدي اكون هون؟ ما انت فريقك كان دائما ياخذ الجول اللي عند السور عشان الجول الثاني على الدحله. يا حبيبي مش عملنا فنة قبل ما نلعب وانت اللي جيت هون؟ ولك خلص خلص بقى، زهقتونا. فؤاد بدك تشوط الطابة هلا وتجيبها هون بنص البالون، يلا. ماشي. شو؟ الذكريات القديمة. فؤاد خلص خلص، أنا ما عاد قدرانة أتحملها، بدي لاقيها منك ولا من ابنك؟ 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 ولد؟ ولك جبت ولد؟ مبروك يابا، ولد مبروك يا حبيبي، مبروك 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 يا فؤاد. ايوه ابن ابوك. ولد ولد. ايوه ولد ولد خلص. الله الله ايدك. مبروك يا فؤاد، مبروك. باكي عارفه، باكي عارفه. مبروك مبروك. يا حبيبي منور ابو فؤاد. سايق فيها السلطة، كل يوم فيها عرطة، وانا زي يلي ماكل بلطة. يا اخي جيب لي الشرطة. وشو بدك تسوي هسه يا كرم؟